عنوان AB. إلا إذا كنت فني، على الرغم من أنك قد لا يكون أكثر من فكرة غامضة مع عنوان AB هو في الواقع أو كيف يعمل. دعونا استكشاف مفهوم. عنوان AB هو منتج رائع من تكنولوجيا الكمبيوتر الحديثة التي تهدف للسماح للكمبيوتر وأحد أو الأجهزة الرقمية الأخرى للاتصال مع آخر عبر الإنترنت. عناوين AB يسمح موقع حرفيا البلايين من الأجهزة الرقمية التي يتم متصلة بشبكة الإنترنت ليتم تحديده ومتميزة عن غيرها من الأجهزة في نفس، بمعنى أن شخص ما يحتاج عنوانك البريدي لإرسال بريد إلكتروني وجهاز كمبيوتر عن بعد يحتاج عنوان AB الخاص بك على التواصل مع جهاز الكمبيوتر الخاص بك. AB لتقف على بروتوكول الإنترنت، لذلك عنوان AB هو عنوان بروتوكول الإنترنت. ماذا يعني ذلك؟ عنوان بروتوكول الإنترنت هو مجموعة من القواعد التي تحكم نشاط الإنترنت وتسهيل إنجاز مجموعة متنوعة من تطبيقات على شبكة ويب العالمية. لذلك عنوان بروتوكول الإنترنت هو جزء من منهجية وضعت خارج الشبكة المترابطة التي تحكم التواصل عبر الإنترنت من خلال تحديد كلا الجهازين بدء وجهات مختلفة على شبكة الإنترنت، مما يجعل الاتصال في اتجاهين ممكن. عنوان AB يتكون من 4 أرقام، كل منها يحتوي على 1 إلى 3 أرقام مع نقطة واحدة. فصل كل رقم أو مجموعة من الأرقام. كل واحد من 4 أرقام يمكن أن تتراوح من 0 إلى 255. وهنا مثال على ما قد يبدو عنوان AB مثل 78.125.0.209. هذه المجموعة ذات مظاهر حميدة من 4 أرقام هو المفتاح الذي يخول لي ولكم لإرسال واسترجاع البيانات عبر اتصالات الإنترنت لدينا، وضمان أن رسائلنا وكذلك طلباتنا للبيانات والبيانات التي طلبتها سوف تصل بهم الصحيح جهات الإنترنت. وبدون هذا البروتوكول الرقمي وإرسال واستقبال البيانات عبر الشبكة العالمية يكون من المستحيل. عناوين AB يمكن أن تكون إما ثابتة أو دينامية. عناوين AB ثابتة لا تتغير أبدا، وهي بمثابة عنوان إنترنت دائم وتوفير وسيلة بسيطة وموثوق بها لأجهزة الكمبيوتر البعيدة للاتصال بك. عناوين AB ثابتة تكشف معلومات مثل القارة والبلد والمنطقة والمدينة التي يقع فيها جهاز كمبيوتر أو ISP موفر خدمة إنترنت تن الخدمات التي كمبيوتر معين، وهذه المعلومات الفنية مثل خط العرض والطول الدقيق للبلد فضل عن اللغة من جهاز الكمبيوتر. العديد من المواقع توفير عنوان AB. ننظر متابعة الخدمات لزوار مواقعهم مجانا. إذا كنت غريبة عن عنوان AB الخاص بك، يمكنك تحديد هذه المواقع من خلال إجراء بحث GAGLE. عناوين AB ديناميكية، هي مؤقتة ويتم تعيين كل مرة الكمبيوتر بالوصول إلى الإنترنت. يتم في الواقع اقترضت هم من بين مجموعة من عناوين AB التي يتم مشاركتها بين أجهزة
الكمبيوتر المختلفة منذ عدد محدود من عناوين IP ثابتة متوفرة. الكثير من مزودي خدمات الإنترنت لحجز جزء من عناوينهم تعين لتقاسم بين مشتركيها في هذا السبيل. هذا يقلل من التكاليف ويتيح لهم خدمة أكثر بكثير من مكان. يمكن أن المشتركين الخلاف ذلك عناوين IP ثابتة عموما الأفضل لمثل هذه الاستخدامات، مثل في IP نقل الصوت عبر بروتوكول الإنترنت والألعاب عبر الإنترنت أو أي غرض آخر، حيث يحتاج المستخدمون إلى جعل من السهل على أجهزة الكمبيوتر الأخرى لتحديد مواقع والاتصال بهم. ويمكن أيضا الوصول بسهولة يتيسر عند استخدام عنوان IP ديناميكي من خلال استخدام خدمة DNS الديناميكية، والتي تمكن أجهزة الكمبيوتر الأخرى لتجد لك حتى ولو كنت قد تستخدم لذلك عنوان IP المؤقت لمرة واحدة، وهذا غالبا ما ينطوي على دفع رسوم إضافية. ومع ذلك حتى تحقق مع ISP تعتبر عناوين IP ثابتة إلى حد ما أقل أمانا من عناوين IP ديناميكية، لأنها أسهل للتعقد لأغراض التنقيب عن البيانات. ومع ذلك في أعقاب ممارسات الإنترنت الآمنة يمكن أن تساعد في تخفيف هذه المشكلة المحتملة والحفاظ على جهاز الكمبيوتر الخاص بك. تأمين بغض النظر عن نوع من عنوان IP الذي تستخدمه.